شو ريم؟ هاي اشتقت لك، كيفك؟ شو قصيتي شعرك؟ الأخبار؟ ايه حلو. والله وينك غايبة اليوم؟ ولا يا قلبي اليوم كان عندي كذا شغلة الصراحة، ما قدرت افتح الصبح، بكرة حافتح. كيفك؟ تخيلي انا وعيت شي الساعة 6 لقيتك live، مجنونة انت؟ الصبح؟ ايه؟ مسافرة كنت. ايه عندك مستوى احكام مستشفى. جولة وحدة. ابعتي لي ليك ضحى، جولة وحدة، okay؟ okay. فرناندا welcome. Hi فرناندا. بالغلط. شنو؟ بالغلط. شنو الكلام؟ بس عنا جولة رسمية. خالد خلي داعمينك يجوا، خلوا داعمينك يجوا يحضروا. حساس حيل انا. شو؟ حساس انا، شنو بالغلط؟ غلط قبلتك، يعني ما كنتش يعني رح اقبل فقبلتك، ف ليش الصراحة تزعل؟ ما فهمت يعني؟ لا ما تزعل الصراحة، حلوة. رين ايش فيك انت بعد؟ هاي خالد ليك عنا جولة رسمية هلا. ايه خلي داعمينك يشرفونا مع نفسك. انت ما عندك حجة تاني كمان قلتي له بالغلط؟ قولي له، قولي له معلق، قولي لي ران معلق. يعني دغري هيك عم تفشلي للزلمه، يعني عندي 10000 بال live، يعني والله عيب، استحي استحي. الدنيا كارما بكره. انا شو يعني كارما؟ كارما الحياة كارما، يعني بكره بتنحطي انت بنفس الموقف. شو يعني كارما؟ يعني اخذوا عطا، صح؟ كارما يعني كانيتا. سيبي كانيتا، سيبي يا اختي. بدي افهم ليش يا اختي، ليش بيجوا لعندي بس اطلع معك بصيروا يكتبوا لي كانيتا كانيتا؟ طب انا شو دخلني بكانيتا؟ ليكي هيك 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 هو جمهوره هيك. ليكي اذا انا شي يوم طلعت معه حد غاري ولا عادي؟ بس لعب جولة. لا لا مستحيل، انت الوحيدة مستحيل اغار منك. ليه؟ لاني بعرفك مرة. شو يعني؟ يعني بعرفك ورايا، يعني زي اختي رحمه، يعني رحمه اختي تطلع معاي، فهمتي؟ يعني ما بغار. فهمتي؟ ما بغارش يعني، بس بعرف انه الانسانه هذيك ورايا رح تكون حفلة. يلا استكت بيه، هيدا داعم جديد. حفلة thank you. بس هيدا ما حفيك تستقطبيه. لا لا مش ضايفني، استقطب بس اللي ضايفيني انا. تكبيس تكبيس جماعة، تكبيس تكبيس، التكبيس مع بعض. انت فتي قبل شوية و Triple S فات. دعم يدعمك؟ ما رمشي خيوم كركم. ما بعرف يا اختي، مختفي، انا كمان ما عم يبين. اعتذر من بعد جولتي وجولتك. لا لا والله لا، إذا لازم يرجع والله، مش يرجع بس هيك يجي يطمنا شوي شوي، لأنه صراحة والله يجي تطمني عنه. بدون البرنامج مش حلو الصراحة. جماعة تكبيس تكبيس مع بعض، تكبيس مع بعض. حفلة thank you. ايه شو كمان احكي بعد، افتحي افتحي بعد. رين في بنت عربية بتدعم في كوركم، شوفي بتدعم في كانيتا. ايه شو بكي انت اخذ لك عقلك كركم؟ كركم لا لا يا اختي تقلي حالك، ما في كل شيء بدي كركم وكانيتا و Triple S وشوميلا، يعني ولو ولو يعني ما فيك تقشي كل شيء انت يا اختي، كل شيء بدي. يسأل على كركم عادي، الراجل دعمني لازم يسأل عليه، حرام عيب، حتى في العيب عيب، الراجل يسأل عيب عيب، ما اسألش عليه ما اطمنش، عيب، هي الأصول هي. حفلة thank you، جولة وحدة okay، جولة حكم جولة حكم. Triple S welcome، ارحب. تكبيس جماعة، تكبيس مع بعض، تكبيس مع بعض جمع شيء ولا thank you. تكبيس مع بعض شيء live. ايه شو بتخبرينا كمان؟ شو في اخبار؟ شو عملت اليوم؟ لعبتي مع كانيتا اليوم؟ ما عم شوفك explore دخلك ليه؟ لازم تعملي شيء جديد. ما عم تشوفيني explore؟ ولا العظيم اليوم ما شفتك explore، يعني صار لي يومين من قبل كله explore وكانيتا واجواء وهيك، بس انتبهي اليوم ما بينتي، لازم تعملي شيء ضروري. انت اللي ما فتحتي. يا اختي اليوم ما كنت فاضية، كنت مشغولة. انت اللي ما فتحتي ال explore كله انا اليوم. وثاني شيء انا اليوم سافرت، يعني لان جيت تونس، وصلت تونس اليوم. وكيف الاجواء بتونس؟ يا رب شفت بلال كيف عم يركض عليك، الله عن جد يا اختي الخي سند. والله الصراحة انت الشن جماعة ما تخلوهاش تفوز، ما تخلو جوعت انا. امي فما حاجة تتاكل امانة؟ اي حاجة، حتى ساندويتش، اي حاجة. ليكي اخواتك مجوزين ولا لا؟ اثنين مزوجين، اختي الكبيرة واخويا الكبير. انتو كم حدا؟ سنايك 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 سنايك. حفلة يا حفلة شو عم تعمل حيدر؟ thank you حفلة، شكرا يا حفلة، شكرا، الله يسعدك، رزقك مطر يمدك من زود. حفلة أول حكم. ليه ليه ساندويتش حاجة. أول حكم. أول حكم. guys كلنا نعمل follow لحفلة لريان حيدر، thank you، الله يسعدكم، رزقكم مطر. أول حكم. رين. يطلبوا الترجمة، ترجمة لشو؟ شو حكامك هاتي؟ حطي فلتر البالون. طيب الحكم الثاني. الحكم الثاني، قومي اعملي لنا modeling. بالفلوس هذاك يدفعوا لي عليه. نونو يدفعوا لي حتى اشتغل modeling، شو اشتغل ببلاش انا؟ ما هيدا حكم يا قلبي. فينوم فتح جماعة، فينوم فتح. تالت حكم. بتجيبي قلم اسود بترسمي شنبات وبتصلي حواجبك مع بعض. رين انت هسه فتحتيه؟ ايه هلا فتحت. انا اول جولة؟ ايه. غريب لعبة جولة واحدة، غريب مش متعودة. هلا فتحت. خلص انت هيك down، قومي صحصحي، اعملي لي اجواء، نطلع explore، حاجك قاعدة. ما بدي اطلع explore انا هاليومين، بدي اهدي شوي. ليه؟ والله هيك ما بدي، ما بدي. فتح جماعة فينوم كانت تلعب، عم بتكذب علي، تيجي علي انا وتكذب. عم اقول لك والله العظيم ايه تاني جولة انت لعبت مع بطران وانت. وين وين فينوم وين؟ هيو فتح. السلام عليكم. على بالكم مش كاين دوكا، بارطاجيونا ال live. بسم الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. حبسوا معنا هذا يا جماعة. هذا story spécial ضحى كذا صار هادو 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 تشوف هذه القرعة ما انتي واللي عندك كامل. مشي ندعسكم نشربكم 11 بتوقيت الجزائر وتونس. السلام عليكم. هذا story spécial ضحى كذا صار. okay خليني نفسر لهم. هذا صديقي بعث لي رسالة الآن بده يتحداني في جولة. كنا مع بعض نكبس ونشير وناخذ الجولة مع بعض، حتى لو خسرنا عادي. Este es mi amigo. Me envió un mensaje ahora. Quiere desafiarme a un recorrido. Estábamos juntos, apretando. Este es mi amigo. Me envió un mensaje ahora. Quiere desafiarme a un recorrido. Estábamos juntos, apretándonos y señalando, y haciendo el recorrido. Juntos, incluso si perdemos, está bien. Okay. This. كل نفس Okay. This. ما عادش تبعثوا لي والاخرين معاك. اوخ. عنده عادي عادي، خسرنا ولا ربحنا عادي جماعة، ما غير ما توتروني عاد. وينو هو؟ شبيه مسكر القستيت؟ فينوم افتح القستيت، افتح القستيت. موت جوع، موت جوع.